السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجة شكرا بزاف على التعاليق ديالكم، وشكرا بزاف على المشاهدة ديالكم. بزاف ديال الفيديوهات اللي انا متبعهم وكنشوف بانه كنشوف الاهتمامات ديال الناس وكنشوف التعاليق، وكيف ما غتشوفوا في التعاليق راه كنجاوب على جميع الاسئلة. شكرا لكم بزاف. وبالتالي غادي اليوم كيف ما كتشوفوا في العنوان حاولت انني نجيب لكم مجموعة ديال المواقع اللي هاد المواقع بزاف الناس يبغيو des tickets، ولا انهم تيبغيو يقطعوا des billets للسفر، سواء في محلي يعني في المغرب، او انه كيبغي خارج المغرب. هاد les tickets هادو bien sûr ديال الطيران، وكاين بزاف ديال المواقع، سواء ان كاين مواقع معروفة كاين اللي ما معروفاش. انا جبت لكم المواقع اللي انا شخصيا استعملتهم واللي كنعرفهم واللي معروفين واللي ممكن انك تثق فيهم وانك تقطع منهم. donc على بركة الله. donc هاد الموقع هذا موقع اللي هو مزيان صراحة، صادق. اول حاجة كتجي بطبيعة الحال كت créer le compte ديالك. فاش كت créer le compte ديالك هنايا فبطبيعه الحال كتدخل المعلومات ديالك باش تكون facile وكتكون سهلة الامور. فاش المرة اخرى ان شاء الله كتبغي تقطع automatiquement المعلومات كي السمية والايميل ديالك و les coordonnées ديالك كاملين كيتحطوا automatiquement، بالتالي كتختصر الوقت. donc هذا الموقع هذا فهو Air France. الموقع الثاني بالنسبة لهاد المواقع كاملين غنحطهم لكم في صندوق الوصف اللي غادي تلقاوه. وبطبيعة الحال ديما ما تنساوش subscribe وفعلوا يعني الجرس باش انه يوصلكم التنبيهات واي فيديو. الموقع الثاني هو يعني transavia.com. هذا الموقع حتى هو بطبيعة الحال موقع اللي مزيان، اللي يخليكم انه تقطعوا بثمن يعني معقول، وكاين فيه عروض. هذه هي الحاجة اللي زوينة فيه، حتى هو فيه نفس الخاصية انك ت créer le compte ديالك. الموقع الثالث وهو الغني عن التعريف اللي هو Ryanair. Ryanair كيف ما كتعرفوا شركة de marchandises. donc هي هاد الموقع هذا اللي تقدر تلقاو فيه مجموعة ديال التخفيضات بطبيعة الحال، يعني في les basses saisons، يعني ماشي في الوقيته اللي تكون الاثمنه طالعه، فكتلقاو تخفيضات لا على ما هو يعني محلي في المغرب، او انه تقدر تقطع خارج المغرب وتتلقى عروض جد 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 رائعة. حتى هو نفس الشيء كتدير l'inscription وكتسجل في الموقع. الموقع الثاني الرابع عفوا وهو Momondo. donc هذا الموقع هذا حتى هو بطبيعة الحال كيعطيك من الى الوجهة، وكذلك يعطيك يعني ال période اش من la date بغيتي تمشي تسافر فيه، وبطبيعة الحال كيعطيك جميع العروض وبالاثمنه اللي كاينه والتخفيضات اللي دايرها جميع الشركات الطيران. الموقع الخامس وهو يعني Flyscanner ولا. donc هذا حتى هو موقع حتى هو جد جد رائع. وكاين الموقع الخامس اللي هو سميتو AirNav Radar. هذا الموقع هذا زوين انه كيخليك تشوف الطيارة مثلا فاش كدير من الى كتجي لهنا هاد ال recherche وكدير l'origine من فين غادي وانت وال destination. هذاك يقدر يعطيك كتشوف الطيارة اللي حاليا، الطائرات اللي حاليا انت كما كتشوفوا بطبيعة الحال. غنزيد نقرب كما كتشوفوا كيعطيك الطائرات اللي خارجين من المطار، مثلا المطار ديال كازا ولا ديال الرباط ولا هذا، وفي العالم كامل، ماشي فقط انه كيعطيك فقط هذا. كيف ما كتشوفوا اي طيارة فين غادية فين جاية الى غير ذلك. donc جميع المعلومات، c'est un radar، يعني رادار على الطائرات والاثمنه. donc هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا نتمنى. وكاين موقع اخر اللي هو Skyscanner. donc هذا الموقع غادي نحاول ندير عليه فيديو بوحدو، لانه موقع اللي ماشي سهل، ان خصك تخدم عليه وخصك تعرف ال procédure كيفاش. donc الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيو وانه ديروا دعم القناة، واي واحد عنده اي سؤال يخليه ليا في التعاليق. سلام.